قاضي هذه القرية كلابها أصدق من رجالها. تقبل الله أعمالكم أيها الأحبة. استوقفتني هذه القصة كثيرا، فأحببت أن نأخذ منها درسا وموعظة لنا أيها الأحبة. كيف للأسف في بعض المجتمعات وفي بعض القرى أصبحت أجلكم الله الكلاب أصدق من الرجال. أي حال وصلنا إليه، وأي مجتمع للأسف نعيش فيه. بعض الناس للأسف كلابهم أصدق منهم وأكثر وفاء. بعض الحيوانات أكثر وفاء من صاحب الحيوانات، كما قال الرسول صلى الله عليه وآله: كم من مركوب خير من راكبه، يعني الفرس خير من اللي يركب فوق الفرس. وتعالوا معنا إلى تلك القصة. كان هناك شابة أحبها شاب، واضح إن شاء الله، واتفقا على الزواج. وحينما اتفقا على الزواج أتى بشاهدين إليها، واتفق معها على الزواج أيها الأحبة، وقال إن هذا الزواج يكون سرا بيني وبينك لظروف أنا أمر بها، وهؤلاء الشهود يشهدون على صحة الزواج منك. وافقت تلك البنية على الزواج من ذلك الشاب، ومرت الأيام وهي في علاقة طيبة معه. ولكن أيها الأحبة، هذا الشاب بعد أيام قال لها: اذهبي فلا حاجة لي بك، وقام بطلاقها طلاقا شفويا أيها الأحبة، وبحضور أولئك الشهود الاثنين اللي شهدوا على الزواج. قالت: اعطني ورقة الطلاق، اعطني شيء يثبت أنني كنت زوجة لك. أنكر ذلك وقال: لا شيء لك عندي، ولست بزوجا لك، ولا يوجد من يشهد لك. فذهبت إلى قاضي المدينة وشكت له الحال لما وقع من هذا الشاب. وإذا بالقاضي الحكيم من حكمته قال لها: ألزوجك كلاب في بيته؟ هذا اللي كان متزوجك عنده كلاب؟ قالت: نعم سيادة القاضي، عنده كلبان في البيت. فأمر الحرس قال: خذوها إلى بيت زوجها، فإن نبحت الكلاب عليها فهي كاذبة، وإن لم تنبح الكلاب عليها فهي صادقة فيما تقول. فأخذها الحرس إلى بيت زوجها السابق، وإذا بالكلاب تأتي وتمسح على قدميها وتلحس قدميها وتتقرب منها، واضح إن شاء الله، بلهفة وبفرح وبسرور، وتظهر المودة لها. فرجع الحارسان إلى القاضي وأخبراه بما رأى بأم أعينهما. شافوا بعيونهم أن تلك الكلاب قد رحبت بتلك البنية، بتلك الشابة، بتلك المرأة، ولم تنفر منها، ولم أنه تصرخ بوجهها، ولم تنبح عليها. فقال القاضي كلمته المشهورة أيها الأحبة، التي أصبحت درسا: قرية كلابها أصدق من رجالها. الزوج ينكر والشهود ينكران ويقولان: لم يقع أي زواج، ولم نشهد لا على زواج ولا على طلاق. والزوج ينكر، والمسكينة ليس لديها ورقة وليس لديها ما يثبت الزواج. أصبحت في حيرة، فأراد الله أن يرفع تلك الحيرة بهذين الكلبين اللذين أصبحا أوفى من ذلك الرجل ومن أولئك الشهود ومن ذلك الزوج، فأصبح مضربا للمثل: قرية كلابها أصدق من رجالها. الكلاب أصدق وأوفى من بعض الرجال للأسف، الكلاب أصدق وأوفى من بعض الرجال للأسف. نسأله تعالى أن تكون تلك الموعظة والفائدة قد حصلت لنا ولكم.